صباح الخير، كي دايرين الغزالات ديالي؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا ان شاء الله بخير وعلى خير في صحة جيده. الغزالات ديالي، اليوم جيتكم فيديو جديد. منين؟ قولوا منين؟ من بوكو. ان شاء الله غادي ندخلوا غنشوفوا شي هميزات واش ما كاينينش، ونيت نضرب انا دوره وندي فكرة ونشوفوا واش كاين. المهم الغزالات ديالي، اليوم صباحكم ان شاء الله يدوز عندكم بخير وعلى خير، وكنتمنى لكم كل الخير والسعادة والتيسير. شكرا على كومونتيراتكم الزوينه. المهم خليكم معايا وتمشيو فين. الغزالات ديالي، كاين هذا هانتوما هنا في بوكو، يلاه دخلنا دابا. كيف ما كتشوفوا هذا ماريو كيدار فيه لا لا على قد جاكيطات قميجات وداكشي. هذا بالنسبة للطلاب وبالنسبة للناس اللي يلاه بادين وعندهم برطمات صغار او لا استوديو وما عندهمش فين يشريو الماريو، فين يخليوه او لا فين يحطوه، حيت الزحام في الدار حنا مجربين. غتاخدي بحال هذا صغيور غتلقي فيه جاكيطات قميجات تريكوت زوينين، ديري ليهم هنا 17 اورو 99. شنو لقيت؟ لقيت بحال هادو دايرين اورو 19. شوفوا الاشكال ديالهم كي دايرة غزاله، كيحمق يا اختي. هادشي راه ولا هو اختي باغيين يدخلوا لينا في العروق ديال المغرب. هادشي راه الزخارف المغربية ما شاء الله. ها انتم شو البنات ديال الوحيدة اورو 19 وكبيره زعما ماشي صغيرة. هما البنات الانكيبوط على حقها وطريقها، كاع الزريبيات اللي فيهم الانكيبوط حطوهم هنا. شوفوا بحال هادو البنات فيهم 80 على 150 سنتيم. ها هاد الشكيلات هادو كاينين، هادو كاينين، هادو كاينين، هادو البنات اللي خصهم الزرابي كاينين هادو. كاينه فيها البيج وكاين فيها الموف، كاينه هادي بطبيعة الحال. المهم هذاك الشيء كله اللي خصو يتنقص منه في الانكيوط راه دايرينه هنايا البنات. شوفوا بحال هادو ديال بحال هادو ديال الاتراك على حساب هنايا. هادو الا جابوهم ديال تركيا كيغليوهم كاع، ما تاخذوهمش عليهم، راهم في السوق بحالهم خوتهم ولاد العم. هانتوما كاينين هادو البنات ب 30 اورو، كانوا ب 69، قولوا 70 اورو، هادو كانوا ب 70. هانتوما شفتوا، هانتوما الزرابي اللي خصها شي زربيه فيها 120 على 170، 120 على 170. هادو هما الشكيلات راه بوكو داير فيهم الانكيبوط البنات. هانتوما شفتوا هادو البنات حتى هما دايرين ليهم 30 اورو، هادو 30. هادوك اللي هي دايرين بحال الزرابيط المغرب 34 اورو، وكاينين وحدين 39، كاينين وحدين كبر منهم فيهم العبار كبير. اما هادو الغزالات ديالي 14 اورو، هادو 14 اورو هادو الصغار، وهادو نتاع الوليدات الصغار نتاع بيوت الناس 14 اورو 99. الصراحة دايرين انكيبوط الزريبيات هنا جامعينهم كلهم. كاينين هادو كانوا ب 19 اورو، كانوا ب 20 اورو، 19 اورو 99 ولاو ب 10 اورو. هادو البنات هادو qualité ديالهم واعرة احسن من تاع اكسيون. شفتوا دوك ديال اكسيون دغيا كيتشنتفوا دغيا كيدخلهم الوسخ. هادو لا، هادو شوفوا كي دايرين زوينين، buena calidad، يعني qualité ديالهم زوينة، فيهم الابيض، فيهم ال gris مغلوق، ال gris مفتوح، فيهم الباج. ها نتوما كيف ما كتشوفوا كاينين هاد الزريبيات هادو اللي فيهم 80 على 150 كانوا ب 20 ولاو ب 10، دايرين فيهم 50%. وبالنسبة لهادو، هادو راهم غاليين، هادو نيت راهم عند صاحبتي، هادو دايرين 49 اورو، فيهم 160 على 230، 160 على 230. هما هادو على ما اظن كانوا ب 119 او 119، قولوا 120. بالنسبة هنا للزرابي اليوم غادي الزريبيات، ها نتوما بالنسبة للزريبيات هادو دايرين فيهم الانكيبوط 59 اورو، قولوا 60. وكاينين هادو ب 100 اورو كانوا ب 249. هادو كاينين الزرابي الكبار اللي عندها شي صاله كبيرة مغربية، هادو كانوا ب 219 ولاو ب 99 اورو، دايرين 50% البنات. ها نتوما 50%. ها بحال هادو في الدخلة ديال الدار patio. ها هو شفتوا فيها 80 على 150، 80 على 150 و 20 اورو البنات. شفتوا كاين هاد الشكيل هذا مهبرين. شفتوا كاين اللي قال لي راه كيدخل فيهم الغبرة. وداكشي، ولكن كل واحد واش كيبغي. كاين بعض الناس منهم انا، كاين بعض الناس الا حطوا شي حاجة في راسهم كانوا مشهيين، واخا تقولوا لهم خايبة ولا مثلا ما صالحاش مزيان، خصو يشريها يحيد منه شهوته، بالاخص حنا العيالات منهم انا. كوفرليات ب 20 اورو. هاد الكوفرليات البنات نبصم لكم عليهم بالعشرة، هادو ما كيكشفوا ما حتى شي حاجه، خطيرين واعرين. ها هما 20 اورو البنات. العبار ديالهم ديال كاما ديال جوج، فيهم 2 متر و20 على 2 متر و40 البنات. كانوا ب 25 اورو، ردوهم 19 اورو و99. كاين هاد اللوين فيهم وما بقاوش بزاف، لعلمكم بقاو شي ستة. كاين هاد اللوين بهاد الشكل وكاين هاد اللوين بهاد الشكل. واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة الوحدات اللي بقاو. هذاك اللي من لهيه طيروه البنات. صابانات ب5 اورو. ها انتم شتو الغزالات ديالي، ها انتم 5 اورو باللوان والشكال. راه برا الشيشان، ها باللوان والشكال 5 اورو بالالوان والاشكال. ها شتو البنات، الدراري الصغار، الكبار، اللي فيهم الزواق، اللي ما فيهمش، الخضرين، كاينين هادو اللي بعقلهم تاع ناموسيه وحده. كاينه هادي، هانتوما كاينه هادي، هادو كلهم 5 اورو. هادو ب6 اورو، فيهم متر 35 على 2 متر. هانتوما شو كي دايرين فنين بالالوان والاشكال. باش نجبد لكم اللوينات تشوفوا. هانتوما هانتوما شو البنات، هذا هو العبار باش الا بغيتو تجيو تعرفوا على من راكم جايين، ما تجيوش على الخاوي. كاين هاد الشكل هذا ديال ناموسيه وحده، ها هانتوما. كاين ال rose، ال pink وال gris، ها كيف كيجي. شتو البنات على هاد الشكل هذا، عطا الله الخير. شوفي هادو اللي هزه هادي عاوتاني، هانتوما فيهم الريشة. الصراحة انكيبوط موجودة لي. هانتوما كيف ما كتشوفوا، بغيت نوري المتتبعات ديالي، الناس اللي عاد يلاه جايين، اللي يلاه باغيين عاد كيفاش يبداو، واللي باقي ما عندهم لا موان لا والو. هنا في بوكو، هنا كيف ما كتشوفوا، انا غادي ندور لكم الكاميرا. هنا في بوكو هانتوما كاينه هاد الطاوه وهذه الصغيرة وكاسرونه وطاوه صغر منها. هما هادو حتى في الهزة ديالهم تقال شوية، ماشي دوك الخفافين، زوينين هادو البنات. اللي بغات تبدا يعني تشري هاد ال série هكا وتهني راسها وتشري جوج مقيلات، والصراحة الثمن ديالهم مناسب. اللي غتقول لي فين بوكو، غتكتبي السمية. بالنسبة للناس اللي ما كاينينش في دورتموند، غتكتبي هاد السمية هادي بوكو، وكتبي حداها السمية نتاع مدينتك، وقلبي في جوجل غادي يخرج لك يعني فين كاينه بالعنوان وبكل شيء. زوينين البنات هادو بالنسبة للناس اللي يلاه بادين. نتوما الغزالات ديالي كيف ما كتشوفوا معايا، ها هما هاد les tasses هادو هكذا، شفتوا هادي بالكافي، وكاين هاد الشكل هذا اللي غير طباصل. بالنسبة حتى الناس اللي جداد اللي باغيين يشريو طباصل، هذه راه فيها 12 وحده، 12 غادي يكونوا بحال مثلا جوج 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 من الحاجة. كاين التبصيل الغارق والتبصيل ال plat. شو البنات، ايوا هذا مكان، هذا جهدي عليكم العيالات. وبالنسبة حتى الناس اللي باغيين يستخدموهم يعني استعمال يومي، زوينين. شتو البنات فنين ديالي. هانتوما كيف ما كتشوفوا رانا خرجت، شوفوا تبارك الله ما شاء الله، الشميشه في شهر 2 والشميشه سخونة زوينة يا اختي. اللي كتقولوا الالمان ما فيهاش اختي الشمس، فيها الاكتئاب يا اختي وفيها الثلج، والله حتى الجو غزال. شوفوا الشميشه ما قادينش تحلوا العينين. المهم الغزالات ديالي، انا خرجت من بوكو. المهم داكشي اللي عطا الله رانا وريتو لكم، ال Angebot داكشي اللي كاين. المهم خليكم معايا ان شاء الله تنكملوا الفيديو ديالي. كيف ما كتشوفوني انا جيت هنايا ال IKK، كيف ما كتشوفوني هذا هو التامين الصحي ديالي اللي كيخلص راجلي كل شهر باش ندخل انا للطبيب ونمشي اختي للطبيب انا وبناتي. المهم الغزالات، غير بغيت نقول لكم واحد القضية بالنسبة لي يلاه بادي، بالنسبة للناس اللي ما عارفينش، بالنسبة للناس اللي باغيين ياخذوا فكرة، اولا بالنسبة للناس اللي يلاه جاو. انا وقفوا لي الكارطه ديال بنتي، هي كتجي واحد الوقيته اللي كيبدلوا لك فيها la carte، كيحبسوا لك هذيك وكيصيفطوا لك Brief وكيقولوا لك حنا غادي نصيفطوا لك كارطه جديدة. منين ديتها قالوا لي عند الطبيب السنان، قالوا لي راه ما نقدوش ندخلوها راها واقفة. صافي وعاد وصلتنا ال Brief البارح. ودابا انا عندي غدا الطبيب نتاع بنتي Kinderarzt، عندها دير التلقيح. وقلت لهم دابا جيت هنا للتامين ديالي، قلت لهم شوفوا راه الكارطه ديالها راها وقفتوها وال Brief ديالكم راها وصلات، ولكن بغيت الورقة باش ندخل للطبيب حيت غدا عندها Termin وراها muss خصها تمشي. قال لي صافي كيعطيوكم هاد الورقة بها كتمشيو. اولا بالنسبة للناس اللي يلاه جاو جداد ودفعتوا التامين الطبي وجاتكم هاد الورقة، الناس اللي يلاه جاو جداد ودفعتوا هاد الورقة ودفعتوا جيتوا هنا ال IKK او كاي شركة ديال التامين الصحي، دفعتوا وكتستناو la carte، كتقولوا ايوا دابا جاتنا الورقة ما نقدوش نمشيو للطبيب، ولدي مرض كي غندير ليه؟ هاد الورقة اللي غادي تجيك فيها السمية وفيها كل شيء، غادي تمشي بها للطبيب. هادي تمشي بها للطبيب، تمشي بها للسبيطار تولدي، تمشي بها لبزاف د الحوايج. غير هو بيد ما وصلاتك la carte، هادي راه بحالها بحال la carte، كيعطيوها لك مؤقتة بيد ما خديتي la carte، فهمتوا؟ دابا كان البنات قلت نجي نقضي شغلي دابا راه 11، الدار باقا مرهونه. انا حادقه. اليوم كان عندي البنات الشغل، ما ديتش اول حاجة بناتي بكري للمدرسة، وجيت هنايا قضيت الشغل ومشيت ديتكم البوكو. المهم خليكم معايا ما تمشيو فين. المهم جابتني رجلي هنايا الاكسيون كيف ما كتشوفوا معايا، وقلت خليني ندير لكم دويره. جايباني رجلي، ومادام دايرة فيديو نديرو دويره، علاش لا؟ يلا سيروا على بركة الله. سولني هنا الطحانه نتاع اللوز، نتاع الجنجلان، نتاع داكشي اللي كتطحن، ها هي كاينه في اكسيون البنات غير ب 10 اورو، واللي جربها يعطينا التجربة ديالو لتحت. واحد المتتبعه ديالي مسكينه بغاتها، قلت لها راه في ليدل والدي مرة مرة كيحطوها في كوفلاند، كاينين في بوكو في زاتورن وداكشي، ولكن هذه حتى هي زوينة البنات. ها هي لقيتها انا محلوله، ها هي غير باش نوريك الزينة ديالي، كتطحن حتى القهوة. ها هي على هذا الشكل هذا، انا لقيتها محلولة، الغطايه ديالها ما عرفت فين داروها، شي حد دابا راه حلها واش هز لها الغطايه. ها نتوما الزينات ديالي نوريكم اخواتي الكريمات. ها نتوما كتطحن القهوة، كتطحن ال cajou، ال acajou، الكركاع، الابزار، القرفه، القزبر، كطحن كل شيء. ها هي وغير ب10 اورو البنات، غير ب10 اورو. شفتوها الغزالات ديالي، ها هي راها بقات هنا وحده. بالنسبة للناس ديال دورتموند راه بقات وحده، الناس ديال نورد ماركت والاحياء. مهم الغزالات من هنا العشية، من هنا راه كل ساعة كيحطوا البنات الجديد. بالنسبة لهاد الطحانه هذه خديتها zéro، ما صدقاتش ليا، تحرقت ليا هذه، ما صدقتش ليا البنات. المهم هنا كيف ما كتشوفوا غادي نشوفوا شنو كاين. الومنيوم لقيتوش، لقيت غير ورق الزبده، لقيت السولوفان sulfurisé. يا ويلي، لا هذا تا هو ورق الزبدة بيض بان لي بحال السولوفان البنات. الالومنيوم ما كاينش، غادي نسولهم هنا. والله الا رجليا طاحوا البنات، عييت، مشيت شحال من بلاصة وبلاصه وما بقاش ليا الوقت انني نمشي لشي بلاصة، خصني يلا نمشي نخدم لداري. المهم لا اله الا الله. علي غنقول لكم بعدا اكسيون ما فيهاش المواعن داكشي اللي كاين هو اللي كاين، ما كاين حتى شي حاجة. وجيت نتقاسم معكم واحد bain douche اولا gel douche نتاع اللحم غزال زوين بزاف، اللي هو البنات هو هذا زوين وكيرطب الجسم. كاع اللي كيحس بالجسم ديالو يعني بحال كاين اللي الجسم ديالو سبحان الله كينشف في المشتى، كيحس بالجسم ديالو ناشف ماشي رطب، هذا كيرطب. قال لك ها هو البنات فيه زبدة الحليب، فيه الريحة خطيرة ما نعاودش لكم، كاين الاولاني كاين الثاني فيه الريحة زوينة بزاف. هذا البنات ننصحكم به، رخيص داير اورو 79 البنات، فيه شي غتكون فيه واحد ليترو، ها هي فيها يطرو. ها انتم كيف ما كتشوفوا البنات هذا زوين ننصحكم به، خطير جدا. حتى اللي الجسم ديالو كيف ما قلت لكم ماشي رطب، كيحس باللحم ديالو ناشف، فهمتوا البنات؟ نوريكم واحد جوج المنتوجات اللي خطيرين خطيرين بزاف. كاين هذا مقشر الجسم اللي الرائحة ديالو خطيرة، مقشر الجسم اللي كيخلي لك الجلد ديال الجسم ديالك رطب. ناس نكهة القهوة، ها انتم غزال هذا مقشر الجسم. وغنوريكم واحد المرطب نتاع كريمة هذه نتاع الجسم غزاله والريحه خطيرة البنات، من الياسمين والعنبر. ها هو فيه الياسمين والعنبر، ولكن واحد الرائحة روعه. كاينين هنا البنات حدا الكريمات. هذه هي لالاهم في الريحة، خطيره. وعندكم هذه دايرة اورو 49 والمقشر اورو 59. هذا البنات وهذا روعه، ننصحكم به. يعني ماشي غير الماعن، منتوجات كريمات، عندهم حتى كريمات واخا بثمن زوين ولكن شي حاجة زوينه. عندهم ماسكات عاوتاني شي حاجة روعه جدا والله العظيم. عندهم شي حويجات، شي منتوجات اللي تقولوا نتوما راه خاص تحقروهم ولكن هما زوينين، بحال داك ال gommage ديال الجسم كيرطب الجسم وواعر بزاف. بغيت نجاوب على واحد ال commentaire. البارح حتى سديت الكاميرا وجلست في الدار كملت الفيديو وانا نتفكر ديك النهار فاش قلت لكم عود القمار. شو نتوما وحق الله العظيم زعما الخطر، خاصكم غير على من تهضروا، خاصكم غير الانسان يغلط، خاص غير الانسان يدير شي حاجة ويكريكيتيو. ماشي منين يدير حاجة زوينة اولا دائما كيدير حاجة زوينة ما يكومونطيوش. كاين بعض الناس بحال هكا. كنت وريتكم واحد عود القماري، قالت لي من نيتك عود القماري كيكون عند الدهايبيه. انا اول مرة كنسمع ان عود القماري كيتباع عند الدهايبيه وان عود القماري غالي. انا ما عرفتو هذاك عود القماري، ما عرفتو ند، ما عرفتو سميتو. انايا من كنسمع امي كتقول لي عود القماري من قديم يا زمان، كنسمع للاهل ديالنا من قديم ديال عام نوضو تنعسو ديال عام الجوع كما قلت لكم. الجيران ديالنا واش كاين شي عود القماري؟ حنا هكا كنقولوا العود القماري ولا عود الند ولا عود الله اعلم. ولكن باش الانسان كيبقى يعني ما عرفتش، سبحان الله، الانسان تي كتقاسمي معاه واحد الحاجة زوينة ديريها في دارك تشمي ريحتها، هو كيبقى يسولك على كاين عند موالين الذهب. تسحابك انت في المغرب؟ انا عمرني سمعت الند كيتباع بحال الزعفران الحر، كيتباع عند هايبي اللي بغى شي حاجة في بلاصتها. اما شي حاجة اخرى انا كما خلى داك ich weiß nicht بال Deutsch، انا ودني منكم. سبحان الله والله يستر. المهم الكبيدات ديالي نخليكم دابا. المهم الغزالات ديالي خلينا ان شاء الله حتى نوصلوا للدار. بنات اختكم سخفات، كلشي مرون البنات، كلشي باقي مشقلب، كلشي مرون. الله شوف جاونا شي بريات وشي تخربيقات. الله اكبر الله اكبر. المهم الغزالات ديالي كيف ما كتشوفوا معايا اختكم سالات شغلها ديال الزنقة وغتبدا شغلها ديال الدار وندير الغديوه يا خواتاتي بحالي بحالكم. والله ملي ما كيكون الشغل عندي 11 كنكون في الدار. المهم نبداو من هنا. شوفي بناتي الروينه في العوينة، غاسكتو خليو داك الجمل راكد. اويلي اويلي ومهمتي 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 شنو وصلني ومهمتي. شوفوا شوفوا ومهمتي البنات والبنات والبنات هادشي هذا، وهذا راه ال cheminée، وهذا راه ال cheminée جاني لداري. ناري ناري البنات، كان كيقول لي راه غتجيك واحد الحاجة راني مضومونديها لك على حساب عيد الحب. كل مسكين خدا لي ال cheminée، فين ما يدخل يقول لي اجي لهنا. شرف في التلفازه الناس الانستغرام متبعيني ملي كنبغي نرتاح كينعسو بناتي. ويلي يا البنات، ملي كنكون ناعسه كندير ديك في التلفازه ديك ال cheminée كيقول لي دابا هادشي كيعجبك فيها، كنقول له كنلقى فيها راحتي. شوفوا البنات الله يعطيه الخير، انا اختي راضية عليه قد الزغب اللي في راسي. شوفوا الله يرضي عليه اختي، مرضي عندي الراجل، الله يعطيكم شي راجل اللي برعكم. ايوا يا اختي ويتقي فيكم الله وحق الله. شخص انا غنطلع دابا واخا ناعس غنطلع نبوس ليه راسو. الله الا الله يعطيه الخير يا اختي، مرضي مرضي الراجل مرضي. شوفوا البنات ويلي والله الا يا سبحان الله، قال دير الخير تلقى الخير والله الا سبحان الله العظيم. يا حليلي الله يعطيه الخير. هذه هي الهدية نتاع عيد الحب. كان كيقول لي غتجيك واحد الحاجة زوينة، نقول ليه شنو هي، كيقول لي راه شي حاجة مفاجاه، راه مفاجاه. اش غنقول لك؟ قولي هو المرضي، المرضي يمكن راه وصلت هاد الصباح وحطها لي هنا. الله يرضي عليه يا اختي، انا راضية على هذا الراجل اللي عندي، راضية عليه، الله يعطيه لكل حبيبه. المهم الغزالات ديالي، غزالات. لا يا اختي على زبادي وعمارة صداقي مسكين، الله الا الله يعطيه الخير. البنات المهم تقولوا لي صحتك وقولوا لي فين غنديرها، فين غنديرها دابا؟ ها ديريها تحت التلفازه، قولوا لي. الحمد لله يا ربي، الحمد لله يا اختي على الراجل اللي عندي وعلى النعم اللي كيطيحوا عليا من الحامدين الشاكرين، الحمد لله الشكر لله. شوفوا الغزالات هذه، ديك النهار كنت قلت لكم غنزيد فيها شي حاجة، زدت فيها الورد rose mauve بارد. بالنسبة للناس اللي ما عنديش في الانستغرام، اللي في الانستغرام رانا سولت قلت لهم واش جا زوين، قال لك لا جا زوين. واللي ما عنديش في الانستغرام ها هو تقولوا لي كيف جا البنات. المهم البنات ويلي ما كانتش على البال، سبحان الله العظيم. المهم الغزالات الله يرزقنا ويرزقكم يا ربي امين. نخليكم الغزالات ديالي حتى الفيديو جديد ان شاء الله. الله العظيم البنات bye bye عليكم. صافي انا غنمشي لل cheminée ديالي، والسلام عليكم.